السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في قناة سكوير براكت. النهاردة هنتكلم مع بعض عن الانتيتيز في ال HTML والسيمبلز والايموجيز. ازاي اعمل الحاجات دي او اظهر الحاجات دي باستخدام اكواد ال HTML. تمام كده. عندنا الانتيتيز دي معناها ان هي في كاركترز، بس ال HTML هي اصلا حجزاها. يعني مثلا علامة الاصغر من او الاصغر من او الاكبر من. لو انا عملتها مثلا هنا باراجراف، وبعد كده عملت هنا مثلا وعملنا العلامه دي، بصوا راح اعملها لي ازاي. في هنا هو بالنسبه له ده ايرور، يعني في حاجه غلط. يعني انت عملتي هنا اكواز دي، طب انت ليه ما قفلتهاش؟ بصوا لو انا شلتها، بصوا هنا على اللون بتاع الكلوز تاج ده، تمام اهو اتغير. بصوا بقى ده زي ده. امال الاول هو مش شايفها كده، انت ليه عامله لي الاكواز دي؟ طب انا افرضوا انا في الكلام انا عايز، او الكونتنت بتاع المحتوى بتاعنا بتاع الموقع عايزين نعمل الاكواز دي، هنعملها ازاي؟ في عندنا بقى entities characters ال HTML هي بتعوضنا بيها ان احنا نكتبها فبيظهر لنا. تمام. في عندنا entities لا اما بالنيم، ممكن اكتبها بالاسم او ممكن اكتبها بالرقم. الاتنين دولت احنا هنكتبهم والاتنين بيظهر لنا. تمام. طب امتى اكتب ده وامتى اكتب ده؟ انت ممكن تكتب الاتنين عادي. ممكن تكتب الانتيتيز نمبر وممكن تكتب الانتيتيز بتاعه النيم. بس عندنا الانتيتيز نمبر سبورت من كل البراوزر، بس النيم مش سبورتد من كل البراوزر. يعني هتلاقي في براوزرز بتدعمها وفي براوزرز تانية مش بتدعمها. تمام كده. هي ميزة النيم اللي هي هتبقى سهل ان انت تفتكرها، بس النمبرز هنشوفها مع بعض بتبقى عاملة ازاي. هتلاقي الموضوع ايه، ممكن بيبقى صعب ان انت تفتكرها. تمام. يعني مثلا انا لو عايزة اعمل علامة دي، تمام، بص انا ممكن استخدمها هي دي الالت، وممكن استخدم اللي هي الكود بتاعها بالنمبر. يعني انا لو عملت كده، دي واحدة اهي بالاسم، ونروح واخدين تانية، واحدة تانية بالنمبر، هي بس بالنمبر. تعالوا كده، تعالوا كده نعمل رن. بصوا ظهرتها لنا وما فيهاش اي مشكلة. تعالوا كده لو كتبناها جوه باراجراف، فاكرين اللون بتاع الباراجراف اللي هم كانوا عاملينها لنا كانت عاملة ازاي؟ تعالوا كده ناخدها كده ونحطها هنا. بصوا اللون هنا اهو، هو ما عندوش اي مشكله خالص. يبقى احنا كده دي الانتيتيز اللي هي الكاركترز اللي بتبقى ال HTML اصلا حجزاها لنفسها، فلما بتيجي تكتبها عندك في الكونتنت بيبقى فيها مشكله. تمام كده. او مش لازم تكون ال HTML يعني حجزاها لنفسها. ساعات بيبقى في حاجات زي مثلا الاند، يفضل ان انت لما تيجي تكتب الاند ما يفضلش ان انت تكتبها، يعني انت تعمل الرمز ده بايدك. لا، انت هي بص هي ليها برضو entities name و entities number. تمام كده. يعني بص اي حاجة من الحاجات دي لو هي موجودة عندك في الكيبورد ما يفضلش ان انت تكتبها. تمام. لا، هو يفضل ان انت تروح كاتب لها الكود ال HTML الخاص بيها. تمام كده. تمام. يبقى احنا كده اتكلمنا عن الانتيتيز. طيب لو انا عايزة اتكلم عن او اعمل symbols. تمام. symbols زي ايه؟ زي الحاجات دي كده، دي كده علامة مثلا شمس، امبريلا، اللي هي الشمسية، نجمة، التليفون، اي حاجة من الحاجات دي. تمام كده. لو انا عايزة استخدمها، تعالوا كده مثلا نستخدم حاجة زي مثلا اهي الملونة دي. بص عاملة ازاي، وبأكواد ال HTML. بص هو هنا مستخدمها ازاي اهو، اللي هو علامة الان، بعد كده الهاش، وبعد كده الرقم. تمام. تعالوا كده اهي. يبقى اللي هو دوت اللي هو علامة الديسمل، اللي هو الكود بتاعها بالديسمل، بس بنضيف عليها اللي هي الاند والهاش. تمام كده. يعني تعالوا نعمل الامبريلا اللي هي السودا دي. هنروح واخدين القيمة بتاعتها اللي بالديسمل واروح حطاها هنا. بس عشان استخدمها لازم اعمل ايه؟ لو خدتوا بالكم ان الانتيتيز برضو اللي بالنمبر اولها اند وهاش، فانا لو عايزه استخدم سيمبل هاخد الرقم بتاعها اللي هو بالديسمل، وهعمل اند وهعمل هاش، واروح كاتبه القيمه بتاعتها بالديسمل وسيمي كولون.
تمام كده. تعالوا كده نشوف ظهرت لنا الامبريلا ولا لا. اهو زي الفل ظهرت. يبقى هي دي نوع زي برضو الانتيتس كده، لازم علشان تستخدم النمبر بتاعها لازم تحط الاند والهاش وبعد كده رقمها او قيمتها بالديسيمال. تمام كده. فطبعا احنا عندنا في سيمبلز كتيره ال HTML بتوفرها لنا، فدي حاجه كويسه جدا. انت ممكن تعملها تستخدمها كفونت بقى عادي، تمام، تحطها جوه باراجراف بقى وتعيش حياتك بقى. تمام كده. طيب انا لو عايزه اعمل ايموجيز، طبعا دلوقتي الايموجيز بقت كتيره، فانا لو عايزه استخدمها هستخدمها ازاي؟ عندنا في ال HTML برضو بتوفرها لنا. يعني بصوا كل ده، بصوا هنا عامله ازاي، كل دي ايموجيز ال HTML بتوفرها لنا. بصوا الاشكال، في يعني اعتقد يعني هتبقى اهي دي الايموجيز هي بتاعت الماسنجر اللي احنا بنستخدمها والواتساب وكل حاجه، بالاضافه بصوا حاجات كتيره جدا جدا جدا. برضو هنستخدمها ازاي؟ اولا احنا قلنا ان احنا هنكتبها بايه؟ بالرقم اللي هي النمبر. يبقى هاخد قيمه الديسيمال اللي هي دي اهي، دي الديسيمال. تعالوا ناخد الساعه الرمليه دي ونروح واخدينها كده، واروح واخداها هاش، سوري، بعد كده هاش، واكتب القيمه والسيمي كولون. اوعوا تنسوها، هو كده باكج على بعضه. اند هاش القيمه بتاعتها بالديسيمال سيمي كولون. تعالى كده نعمل ريفرش، اهي ظهرت لنا الساعه الرمليه. يعني ال HTML مدلعانا على الاخر، مش سايبه نفسنا في حاجه. ايموجيز عامله لنا، انتيتيز عامله لنا، سيمبلز عامله لنا، كل اللي انتوا عايزينه هتلاقوه. تمام كده. والدنيا سهله وبسيطه. بتاخد الديسمال بتاعتها الرقم وتحط قبليها هاش، اند وهاش واخرها سيمي كولون، وبس كده. وتقدر تستخدمها عندك في الكود وهتعمل شغل بيها جامد جدا. تمام كده. وزي ما اتفقنا الحاجات زي الانتيتيز دي احنا ما بنكتبش الرمز بايدينا، لازم بتستخدمها بالحاجات او الديسمال اللي هي ال HTML بتوفرها لنا. تمام كده. علشان في ساعات بتعمل ايرور، يعني علامة الاند دي في مثلا اديتورز ممكن تروح عاملها لك ايرور، اللي هو لا انت المفروض تعملها بالكود اللي ال HTML بتوفره. تمام كده. تمام. يا رب يكون الدرس سهل وبسيط. هو الدرس بتاع النهارده خفيف جدا، بس برضه هيوفر معاك وقت ان انت ممكن في الكود بتاعك ساعات بنبقى محتاجين مثلا رمز او رمزين، فمش لازم ان انت تستدعي مكتبة كاملة علشان تعمل حاجات بسيطة زي دي. تمام كده. فدي اكواد او حاجات بسيطه ال HTML بتوفرها لنا، فبتوفر عندك في الكود، بتوفر عندك في الوقت ان انت تقعد تدور على مكتبات مثلا او حاجه لايبريز او بلجنز ان انت تقدر تضيف الحاجات دي عندك في الموقع. ويا رب يكون الدرس سهل وبسيط. ولو حد عنده اي كومنتس ممكن يكتبها لي تحت وانا هرد عليها ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.